مشينا دابا المارشي دو لا موني ولا المارشي دو كابيتال. المارشي دو لا موني بالنسبه للمارشي دو لا موني، بالنسبه للناس اللي ما شافوش، راه كاين لايف اول راهي لا تحط دابا ساعه فيه مارشي دو ترافاي، مارشي دي بيان اي سيرفيس. دابا هذا المارشي دو لا موني غنقراو فيه لي فونكسيون دو لا موني، la demande de la monnaie, l'offre de la monnaie, l'équilibre monétaire et la théorie quantitative de la monnaie. ما نتعمقوش بزاف في هذا المارشي دو لا موني، لحقاش تقراوه في الاستر والاسقاط بالنسبه للموديل ديال ايكونومي مونيتير، ولكن نحاولوا ناخذوا واحد الكونسيبسيون ديال هذا المارشي ديال لا موني. بالنسبه لي فونكسيون دو لا موني، لي فونكسيون دو لا موني المهمه ديال هاد لا موني ايطالون دو ميزور دو تو لي بيان اي سيرفيس. بالنسبه للفونكسيون دو لا موني الاولى كنحاولوا اننا نحسبوا جميع لي بيان اي سيرفيس، نحسبوها يعني اي بيان اي سيرفيس نعرفوا القيمه ديالها الحقيقيه. انترميديير دون لي زيشونج يعني هي واحد الوسيله، واحد الوساطه. انت ملي كتبغي تشري واحد السلعه من عند واحد الشخص كتشري ديك السلعه وكتعطيه واحد الحاجه، واحد الفلوس، هذيك الفلوس وسيطه بينك وبين داك الشخص، يعني كتعطيه الفلوس كيعطيك السلعه، يعني واحد لانترميديير دي شونز. ريزيرف دو فالور يعني كتحافظ لنا لا فالور. شحال هادي كنعرفوا كان ليكونومي دو تروك يعني المقايضه. الانسان عنده تفاح كيمشي باش يشري البنان كيعطيه تفاح كيعطيه البنان كيتبادلوا بيناتهم يعني ولكن الا بقى لك داك التفاح لواحد المده طويله كيخسر القيمه ديالو. ولكن لا موني الا بعتي داك التفاح وشديتي لا موني حشيتيها خبعتيها كيبقى عندها القدره الشرائيه ديالها. ريزيرف دو فالور يعني كيحفظ القيمه، ما كتخسرش ديك 100 درهم او ديك الفلوس بصفه عامه. نمشيو لا دوموند دو لا موني. دابا هنا لا دوموند دو موني انا غير بشويه حيت كما قلتو في الاول انا كنحاول نكتب معكم هنا واش نتوما كتبوا. دابا عندنا لا دوموند دو لا موني، دو موني يعني طلب ديال المال. شكون اللي كيدير لنا الطلب ديال المال؟ شكون اللي كيطلب المال؟ هما لي ميناج، يعني لي ميناج لي زونتربريز اكسيتيرا، هما اللي هذا كيطلبوا لنا المال. Les acteurs de la vie économique détiennent de la monnaie pour un seul motif, celui de transaction. Alors الطلب ديال لا موني كيكون لعدة أسباب، ولكن علاش كيطلبوا لنا هذا؟ من أجل البيع والشراء، يبيعوا ويشريوا واحد الحاجة عليها كيطلبوا لنا لا موني. من أجل الاحتياط، من أجل المراهنة. ولكن بالنسبة لي كلاسيك لو موديل كلاسيك عندهم لا دوموند دو موني من أجل فقط ان سول موتيف، هو موتيف دو ترانزاكسيون، موتيف سبب دو ترانزاكسيون. هادشي غادي نهضروا عليه لي موتيف الاخرين نهضروا عليهم في الموديل كينيزيان تفهموا مزيان، ولكن نفهموا لو موتيف دو ترانزاكسيون فقط من اجل البيع والشراء. بالنسبه لا دوموند دو موني بالنسبه لي كلاسيك كيقول لك بانه كيديروا فقط من اجل سبب واحد اللي هو البيع والشراء. Les agents économiques, les agents détiennent en une encaisse monétaire qui dépendent directement de l'importance des échanges. يعني هاد الفلوس هادي كيطلبوها باش يديروا لنا فقط لي زيشانج لا ترانزاكسيون، يعني لي زيشانج يبيعوا ويشريو يعني فقط. لا دوموند دو لا موني كنرمزوا لها لا دوموند دو موني بام دي est égale. La demande de monnaie est donc une fonction croissante de la valeur des biens et services en circulant dans l'économie. قال لك la demande de monnaie est une fonction croissante يعني ملي كنجيو لهنايا عندنا هنا la demande de monnaie واحد الفونكسيون اللي هي croissant par rapport اش par rapport les biens et services اللي كيدوروا لنا في ديك ليكونومي. يعني هنايا في الاول كنا شفنا لا دوموند توجور دي كرواسون، ولكن هنا لا دوموند سي اون فونكسيون كرواسون. فوالا الوغ لا دوموند دو موني هادي ام دي وكتساوي لنا ام دي هي ك فوا بي فوا ايغريد. ام دي كتساوي لنا ك
fois P fois Y. K, c'est un coefficient. P, c'est le niveau général des prêts. Et Y, c'est la production nationale. Ou la production globale. C'est le PIB. عندنا la demande. راه واضح. شكرا لك شكرا. لا دوموند يعني لا دوموند دوموني كنرمزوا لها بهاد الرمز كتساوي لنا ك فوا بي فوا اكريد. هاد ك سي واحد الكويفيسيون. دابا هاد لا دوموند دوموني هي فقط يعني الناس ديال لي نيو كلاسيك هما اللي حطوا لنا هاد لا دوموند دوموني، ولكن هنايا بالنسبه للماكرو ايكونوميك من بعد تعمقوا في هاد الشيء. يعني كانت لي كلاسيك هما اللي جاوا لنا واحد العلاقه اللي سميتها علاقه دي فيشير، حنا غادي نخرجوا فيها. بالنسبه للماكرو ايكونوميك حطوا لكم العلاقه ديال نيو كلاسيك، عادي يخرجوا في العلاقه ديال فيشير، ولكن هي في الاصل راه العكس. يعني لي كلاسيك جاو قبل من نيو كلاسيك. لي كلاسيك حطوا لنا العلاقه ديال فيشير، جاو لي كومبريدجيان عاد خرجوا لنا هاد العلاقه هادي. ما عليناش. قلنا لا دوموند دوموني كتساوي لنا ك فوا بي فوا ايغريد. ك سي ان كويفيسيون، بي سي لو نيفو جينيرال دي بري، و ايغريد سي لا برودكسيون غلوبال. لو نيفو ملي تنقول لو نيفو جينيرال دو بري كنهضر على يعني من هنا كنبقى نحسب واش لانفلاسيون ولا ديفلاسيون، واش عندنا ارتفاع الاسعار ولا لا. نكملوا. خصني الورقه الثانيه. فوالا قال لك Y c'est le PIB. راه قلتها لكم هي la production globale ou la production nationale. P c'est le niveau général des prix. K c'est un coefficient positif يعني positif mesurant l'intensité de la relation entre la demande de monnaie et P fois Y. P fois Y هذيك اللي قلت لكم في الاول يعني motif de transaction هو هذه هي P fois Y، هي الموتيف de transaction. Alors on peut écrire la relation sous forme نجيو نديرو avec K est égal à 1 sur V، ونمشيو لهاد العلاقة هذه ونعوضو K ب 1 sur V. Alors MD est égal 1 sur V fois P fois Y. هذه توجور لا دوموند دو لا موني صبحت لنا بهذا الشكل هذا. يعني لا دوموند دو موني صبحت لنا 1 sur V fois P fois Y. V c'est la vitesse, c'est l'inverse de K. Alors V c'est l'inverse de K. هاد V هي العكس ديال K. Réciproquement V c'est la vitesse de circulation de la monnaie. Elle est stable en raison de l'énergie des habitants en paiement. واخا شنو كتعني لا فيتيس دو سيركيلاسيون؟ هاد في سي لا فيتيس دو سيركيلاسيون. غنشرح لكم شنو هي لا فيتيس دو سيركيلاسيون بالدارجه ديالنا. لا بنك سنترال اللي عندنا مثلا في البلاد خرج واحد الدرهم او 100 درهم، ديك الدرهم اللي خرجها عطاها لواحد اجون ايكونوميك، لواحد البيرسون هذاك البيرسون شد ديك الدرهم مشى شرا بها من عند واحد البيرسون بي واحد الحاجه. لا فيتاس دو لا موني في هاد اللحظه من ل بي كتساوي لنا واحد. هذاك لا بيرسون بي مشى ديك الدرهم ومشى داها لواحد البيرسون سي، وهذاك لا بيرسون سي يعني لا فيتاس عاوتاني هاد لوبيراسيون لا فيتاس كتساوي لنا جوج واكسيتيرا. سي كيمشي يشري من عند دي لا فيتاس كتساوي لنا 3، وهي غادا تنعرفوا لا فيتاس دو سيركيلاسيون. هذه هي لا فيتاس دو سيركيلاسيون. شحال كدور لنا هاد الفلوس كنحسبوها. علاش؟ حيت هي مهمه بالنسبه ليكونومي، كنعرفوا واش كاين واحد الرواج ولا ما كاينش. يعني كل ما كانت الا كانت هاد لا فيتاس دو سيركيلاسيون كبيره يعني هاد ليكونومي راه فيها واحد الرواج، يعني الفلوس كتحرك بزاف، الناس كيشريو ويبيعوا يشريو ويبيعوا. ولكن الا كانت قليله الناس راه ما كيتشريوش بزاف، تكون القضيه مدعدعه. الوغ لا فيتاس دو لا موني ا كور تيرم كتكون ستابل، يعني كتكون ستابل. نكملوا الدرس. حدنا نمشيو دابا هنا لوفر. نشد واحد الورقه. هذا قلنا لا دوموند دو لا موني خرجت لنا بهذا الشكل ام دي est égal 1 sur V fois P fois Y. نمشيو لوفر دو لا موني. بالنسبه لوفر دو لا موني ليكيليبر
monétaire suppose que MO, c'est MO كنرمزو لها هي l'offre de la monnaie soit égale à MD. يعني في l'équilibre ديال المونيتير كنقولوا بأنه l'offre كيساوي لنا لا دوموند. تيبان لي بأنه ما عرفتش واش الناس كيشوفوا ولا لا، كيطلعوا لي قلال الناس اللي كيشوفوا اللايف، ما عرفتش فين كاين البروبليم. تساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، الله يجازيكم بخير، باش نعرف. ولا انا ما فهمتش شي حاجه صيفطوا لي ميساج، اللي ما فهمش شي حاجه صيفط لي ميساج واش نكمل ولا نعاود. فهمتوا لا دوموند دو لا موني، نمشيو لوفر دو لا موني. قلنا ليكيليبر مونيتير، التوازن ديال المارشي ديال لا موني مونيتير، كنفترضوا بانه لوفر كيساوي لنا لا دوموند. لوفر كيساوي لنا لا دوموند، يعني عندنا لوفر كان ام او est égal à m، عندنا MD est égal à 1 sur V fois P fois Y, ou avec V c'est stable à court terme, et MO est égal à M. يعني l'offre de la monnaie كتساوي لنا M. دابا قلنا l'équilibre كتساوي شنو في l'équilibre؟ l'équilibre عندنا l'offre est égal à la demande. Alors M est égal la demande c'est 1 sur V fois P fois Y. هذه هي l'offre est égal à la demande. avec نمشيو نكملو، عندنا MO est égal à M, MD est égal à 1 sur V fois P fois Y, ce donc MO fois V est égal P fois Y. شنو غادي نجيو؟ هاد في ردوها لهنايا، اش غتساوي لنا هي M fois V est égal à P fois Y, avec V stable à court terme. La flexibilité des prix garantit l'équilibre du marché. Alors, Y correspond au PIB qui assure le plein d'emploi. La flexibilité du prix, toujours بالنسبة لي كلاسيك عندنا le plein d'emploi، le marché en plein d'emploi. ما كاينش يعني بالنسبة لو بلان دومبلوا ما كاينش يعني الشوماج، وهاد إكريد نرمزو لها بي او، يعني لو بلان دومبلوا، إكريد اون بلان دومبلوا. اش قد تساوي لنا العلاقة؟ هي هادي ام فوا في إت إيكال بي فوا إكريد. هادي هي لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني، أو la relation de Fischer. V et Y en constante. Alors V et Y constant à court terme, V et Y constant à court terme. toute augmentation، وهذا الشيء كيعطينا واحد الحاجه، الا كانت هذه ستابل وهذه ستابل، بالنسبه لي كلاسيك هذه ستابل وهذه ستابل، كل ما تزادت لنا ام. شنو هي ام سي لا ماس مونيتير. لا ماس مونيتير شنو هي لا ماس مونيتير؟ هي لا كونتيتي دو لا موني اللي عندنا في واحد ليكونومي، يعني لا كونتيتي دو لا موني اللي عندنا في واحد ليكونومي. كل ما تزادت لنا ام، كل ما تزادت لنا لا كونتيتي دو لا موني في واحد ليكونومي، كل ما كيتزاد لو نيفو جينيرال دو بري. كل ما تزاد ام كتزاد بي. علاش؟ لحقاش في ستابل و إكريد ستابل. كل ما تزادت ام كل ما تزاد بي. نشرحوها بواحد الطريقه اللي هي سلسه وواعره. كل ما تزادت، كل ما كان الناس عندهم الفلوس بزاف، مثلا عندنا في ليكونومي كاينين الباغيط، يعني لي بيان سيرفيس عندنا هي الباغيط، عندنا جوج باغيطات. هاد جوج باغيطات هادو كان كيتشرا كل باغيطه بدرهم، وفي ليكونومي عندنا جوج الناس كل واحد عنده درهم، يعني كل واحد كيشري لنا درهم. هاد جوج كيشري لنا باغيطه. الا تزادت الفلوس، يعني كل واحد عنده درهم كيشري يعني جوج باغيطات. الا تزادت الفلوس ولات هي 4 دراهم، يعني كل واحد ولات عنده جوج دراهم. اكيد من غادي يمشي، اما واحد غادي يمشي يشري يبغي يكسر الطلب على الباغيط وغادي تزيد له الثمن ديالو، يعني كل ما تزاد لا كونتيتي دو لا موني كل ما كيتزاد البري. و الوغ لانفلاسيون هو لوغمونطاسيون دو نيفو جينيرال دو بري. وكذلك كل ما نقصت لنا الفلوس كل ما كينقصوا لنا الاثمنه ديال لي بيان سيرفيس. كل ما كان ليكونومي كتير فيها الفلوس كل ما كيتزادوا لنا الاثمنه ديال لي بيان اي سيرفيس. وهذا الشيء اللي بغاو يوصلوا لنا، بانه كل ما تزادت ام كيتزاد بي، وكل ما نقصات ام كينقص بي. هذا الشيء اللي شرحوه هنايا. نكملوا. فوالا. الوغ لا موني
la monnaie est alors neutre. يعني la monnaie محايدة. يعني لا موني مكتدخلناش في لا برودكسيون. يعني ما كاينش واحد العلاقه ما بين ام و ايغريك. ما كايناش واحد العلاقه ما بين ام و ايغريك، كاينه ام و بي. الوغ ما كايناش واحد العلاقه ما بين ام و ايغريك، الوغ ام محايده، هي ما كتدخلناش في لا برودكسيون. هادشي اللي بغاو يوصلوا لنا. دابا غادي نديرو ريزومي ديال الشابيتر كامل اللي قرينا في اللايف الاول وهذا اللايف هذا. وهذا الريزومي غادي نديرو واحد الريزومي، يعني واحد الخطاطه ديال كل مارشي دي بيان اي سيرفيس، شكون اللي كيدير لوفر، شكون اللي كيدير لا دوموند، وشكون اللي لوفر كرواسون لا ديكرواسون. ونديرو واحد الخطاطه باش ندوزو ان شاء الله اللي تيدين نشرحوهم. نرجعوا لهذا. فوالا، اول حاجه كان عندنا ليكيليبر اونتر لوفر اي لا دوموند. بالنسبه للمارشي، هذه هي الخطاطه اللي غنخدم في هاد الورقه هذه. ديروا ورقه عندكم باش تحطوا هاد الخطاطه هذه عندكم. فوالا، عندنا لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. بالنسبه لي مارشي دو بيان اي سيرفيس قلنا لوفر، شكون اللي كيدير لنا لوفر، شكون اللي كيدير لنا لا دوموند. اللي كيعرض لنا السلع والخدمات، شكون اللي كيعرض لنا السلع والخدمات؟ سي لي زونتربريز. واللي كيطلبوا لنا السلع والخدمات سي لي ميناج. الوغ لوفر كيديروه لي زونتربريز اي لا دوموند كيديروه لي ميناج. هاد الخطاطه هكا كتكون عندنا بحال هكا. لوفر سي اون فونكسيون كرواسون اي لا دوموند سي اون فونكسيون دي كرواسون. هنا كيكونوا عندنا لا كونتيتي دي بيان اي سيرفيس وهنا لو بري. بالنسبه لو مارشي دي بيان اي سيرفيس كنقولوا لو بري. هادي سي بوين ديكيليبر، كنقلبوا على لو بري ديكيليبر ولا كونتيتي ديكيليبر. وهنا توجور لوفر supérieur à la demande supérieure à l'offre. هذا prix d'équilibre هو PE. voilà. يعني le marché de biens et services, l'offre qui diront les entreprises, la demande qui diront les ménages. بالنسبة لي marché de capitaux ماشي هذا. بالنسبة l'épargne et l'investissement. بالنسبة l'investissement عندنا l'investissement c'est une fonction décroissant et l'épargne c'est une fonction croissant. هنا كيكون عندنا لو طو دانتيغي سي اي صغيره. الوغ هنا بوين ديكيليبر، هنا عندنا واحد لو طو دانتيغي ديكيليبر، وهنا لا كونتيتي ديبارن او لانفستيسمون. يعني بالنسبه للمارشي دي بيان اي سيرفيس لوفر كيديروه لي زونتربريز، لا دوموند كيديروه لي ميناج. بالنسبه لي بيان لو مارشي دو كابيتال عندنا l'épargne c'est une fonction croissant et la demande c'est une fonction décroissant. بالنسبة للمارشي دو لا موني عندنا l'offre c'est une l'offre c'est exogène لحقاش ما كنتحكموش به. شكون اللي كيتحكم في l'offre؟ شكون اللي كيدير لنا l'offre؟ سي ليطا، سي لي زوتوريتي مونيتير. اكزوجين ما كنتحكموش فيه، يعني ما داخلش. ولكن لا دوموند سي une fonction croissant اللي كيديروه هما لي ميناج. فوالا، هادشي يعني هادشي اللي خصكم تفهموا شكون اللي كيدير لوفر، شكون اللي كيدير لا دوموند ولا فونكسيون دو برودكسيون. يعني مين كنجيبوا لا فونكسيون دو برودكسيون من لو بروفي est égal dépenses moins les recettes moins les dépenses، وكنخرجوا في لا فونكسيون دو برودكسيون باش كنقلبوا على لو سالير ريال. واش فهمتوا ولا نعاود كل حاجه؟ قولوا لي دابا شنو ما فهمتوش، شنو فهمتوا، شنو نعاود، شنو ما نعاودش، باش نخدم معكم. الا ما كنتو فهمتوا كل شيء ندوزو لي تي دي، يعني لي زيكزارسيس.